انت مو تحب سيد مقتدى ولا ما تحبه؟ اي احبه. ايش تنتخب من؟ رافع. تنتخب من؟ سد الباب، سد الباب. انت مالك، انا اسده. ما عليك. قائمة قضاء العمارة. اي قايم مقام. قيم مقام. اوقف اوقف. رجلك رجلك شيلها. اوقف احمد. رجلك. لا لا احمد جاتك اوقف. الصدرية. إيه. انت مو تحب الصدر؟ هي الصدر. إيه. وش اسمه البدريين، ما افرق بين صدري. إيه. وبدري. ايه بس يا اكثر واحد تحبه بين الصدر. الصدر سيدنا ابن محمد. ايه. وراح مقتدى، اهم شيء مقتدى. مقتدى. إيه. يا المثل بابا. إيه. ما شو مسوي يا سيدنا. شلون شو مسوي؟ هيك ما غلط الامريكان. اي والله. والله راح يردون الباحثين من هناك من سوريا الارهابية. ما يخليهم سيد مقتدى. يصير مذبح اقول. اي قال اقتلهم واقتلهم. قال كلهم اقتلهم بعثيه. خلنا نشوف. ويتحزم عليهم ابو حاتم ويقولون ابو حاتم ما ادري شنو هي. اي شو وينهم؟ شو هردوهم؟ شو ردوهم ابو حاتم وينك؟ بس علي هذا. انت قوي بالسياسة تعرف. تابع اخبار؟ شلون؟ صار من فجاري ولا بالزيارة؟ بالزيارة. إيه. كله من وراه. طبعا انت تتابع اخبار سياسي. شلون؟ اي والله. اقول لك هسه انت بعد تنتخب من؟ انتخب هذا الولد. تقول والله. والله وانا مثل تاخذوني هنا بهاي المدرسة. بهاي المدرسة اللي يمك. بيوم الانتخابات بس اريدك تطلع لها طي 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 وايد. اي طيب نريد طيب بعد هاك. اريدك تطلع لها رافع عبد الجبار. مثل يا تكضبطي قل ابوي انتخب هذا هاك. انتخب هذا رافع. شو اسمه؟ رافع عبد الجبار. كان مسجون خطيه. وين هاي؟ غير سجنوه الامريكان. والله كان يقول كله امريكا. شغله مو زين. والله. شلون؟ يو سجن البعث. اي هو البعث وصدام وذولا هم سجنوا الامريكان. 13 3. اي 3 رقم 3 هو. 3. هسه تنتخب انت؟ انتخب ان شاء الله. وهلك؟ وهم انتخبوا ما شاء اعطيهم ورقة ورقة. اي قلهم بعد هو هذا قلهم طبق علي والطاني. تدري ليش؟ شيف جيش المهدي. هو لو مو على العين والراس. اي تسوي لنا بعد وحده صدريه. سوي لقاء جديد الغى.